أهلا بكم. معكم مفيد أبو سعيفة في دورة حل نظم المعادلات الخطية باستخدام المصفوفات في إكسل. بعد أن تكمل هذه الدورة ستكون قادرا على التعامل مع المصفوفات في إكسل، تنظيم بياناتك في مصفوفة، التعامل مع الصيغ والدوال الخاصة بالمصفوفات في إكسل، عمليات جمع المصفوفات وطرح المصفوفات وضرب المصفوفات، وإيجاد مدور مصفوفة ومعكوس مصفوفة، وإيجاد محدد مصفوفة، وحل نظم المعادلات الخطية بطريقة معكوس المصفوفة، وحل نظم المعادلات الخطية باستخدام قاعدة كرامر. المحاضرات 5 محاضرات. المحاضرة الأولى مقدمة عن المصفوفات في إكسل وكيفية استخدام مصفوفة الصف الواحد والعمود الواحد. المحاضرة الثانية عن العمليات على المصفوفات مثل الجمع والطرح والضرب والمعكوس وخلافه. المحاضرة الثالثة لحل نظم المعادلات الخطية باستخدام المصفوفات. والمحاضرة الرابعة حل نظم المعادلات الخطية باستخدام قاعدة كرامر. والمحاضرة الخامسة بعض الأمثلة من الحياة اليومية. هذه الدورة تناسب المعلمين والمحاسبين والمهندسين وطلاب المدارس والجامعات وأي شخص يرغب في دراسة الرياضيات باستخدام إكسل. شكرا لكم على حسن استماعكم، ونلتقي في الدورة.